lexique, lexique thématique, les vacances. معجم موضوعاتي العطل. J'observe et je découvre. Rime et ses parents ont fait un beau voyage pendant leurs vacances. ريم والعائلة ديالها ont fait داروا un beau voyage سفر زوين pendant خلال leurs vacances العطلة ديالهم. L'organisation التنظيم استعداد avant de partir est très importante. قبل الذهاب مهم جدا. مهم جدا. Ils ont tout d'abord في الأول قبل أي حاجة tout d'abord choisi اختاروا une destination الوجهة ديالهم فين يمشيو destination. Puis وبعد ذلك ils ont effectué la réservation des billets d'avion. من بعد من اللي اختاروا فين يمشيو داروا قاموا بتنفيذ لا ريزيرفاسيون الحجز ديال الوراق ديال الطياره حجزوا الوراق الطياره اوبري من عند d'une agence de voyage من عند وكاله ديال الاسفار. Sur place ils auront d'autres moyens de transport à prendre. وفي ديك البلاصه خاصهم ياخذوا وسائل نقل اخرى. Ils devront monter à bord d'un bus خاصهم يشدوا طوبيس يطلعوا في الطوبيس ou d'une voiture ولا شي طوموبيل pour faire les safaris ولا شي طوموبيل باش يديروا ديك الخرجات ديالهم les safaris. Ils prendront également le train غادي ياخذوا أيضا également le train pour se rendre dans une grande réserve d'animaux. خاصهم يشدوا التران باش يمشيو لواحد المحمية محمية الحيوانات كبيرة située كاينة loin de la ville بعيدة خارجة من المدينة خارجة على المدينة. Chacun des vacanciers كل واحد من دوك المسافرين ولا الناس اللي كيدوزوا العطلة اللي كنسميوهم حنا صحاب الخارج كنسميوهم فاكانسي هي هذه فاكانسيي. أي واحد كيقضي العطلة ديالو كيتسمى ان فاكانسي ماشي ضروري يكون جاي من الخارج ديال البلاد. pense à rapporter كيفكر أنه يجيب معاه des souvenirs ذكريات achetés dans les bazars de Dakhla يشريهم من ديك البازار ديال الداخل. البازار هو داك اللي كيشريو منه دوك العقيق دوك الخواتم دوك شي حاجه اللي كتكون خاصه بديك المدينه اللي كاينه غير في ديك تعرفك لان راك هازها في يدك ولا لابسها ولا هذيك كتبين بانك زرتي ديك البلاصه. دابا نجاوب على الاسئله. Observe les mots en couleur dans le texte ci-dessus. نشوفوا هاد الكلمات اللي ملونين. voyage vacances سفر عطلة l'organisation تنظيم استعداد destination الوجهة réservation حجز billet d'avion ورق الطيارة agence de voyage وكالة الأسفار moyen de transport وسائل النقل bus طوبيس السيارة voiture سفاري الخارجات train قطار grande réserve d'animaux محميات ديال الحيوانات فاكانسي الناس اللي كيديروا العطله سوفونير ذكريات بازار هو المحل ديال الذكريات. En couleur dans le texte. D'après le titre, le texte va parler des vacances. De vacances. من العنوان كيبان لنا بان هذا الشيء يهضر هذا التكست يهضر على العطل. De quoi parle le texte? Le texte raconte le voyage de Rime. هذا النص كيعاود لنا السفر ديال ريم مع العائله ديالها. Avec qui Rime part-elle en vacances? مع من مشات ريم السفر في العطلة دوز العطلة ديالها مشات مع العائلة ديالها ses parents. Quels sont les moyens de transport cités dans le texte? شنو هما وسائل النقل اللي مذكورة في هذا النص؟ وسائل النقل المذكورة هي l'avyon, le bus, la voiture, le train. هادو اللي مذكورين في النص. En connais-tu d'autres? cite-les. واش كتعرف وسائل نقل أخرى؟ ذكرهم. Il y a la moto, le vélo, moteur, bicyclette, le camion, taxi, le téléphérique, le bateau. Je retiens. Autour du thème, les vacances et le voyage. ديك المعجم اللي متعلق بالعطل والسفر. Il y a un lexique précis qui n'a معجم محدد. Le voyage, safar, voyageur,
مسافر. voyager سافر. agence de voyage وكالة الأسفار. vacances عطلة. vacancier الناس اللي كيديروا العطلة. les billets de voyage هما الورق ديال السفر. تيكي ديال السفر. le passeport وجواز السفر. les souvenirs الذكريات. les bazars المحلات اللي كياخدو منهم ديك الذكريات ديال المدينة. les réserves d'animaux محمية الحيوانات. les musées متاحف etc. la gare محطة القطار. l'aéroport المطار. le port الميناء. l'arrêt de bus هي المحطة ديال الطوبيس محطة كيوقف الطوبيس. l'avion طائرة. le train قطار. la voiture السيارة. le car الحافلة الناقلة الكار. le taxi les motos المطر. la plage الشاطئ. la montagne الجبل. l'auberge هي ديك البلاصة ديال بحال الأوتيل الصغير l'auberge. l'hôtel فندق. la pension إقامة صغيرة. la maison d'hôte هي دار الضيافة كتكون فشي مدن. faire des randonnées هي دير خرجات إما على رجليك ولا على الخيل ولا على الجمال. nager تسبح. skier تزلج. pêcher تصيد. escalader تسلق الجبال. faire des safaris دير خرجات بالطوموبيل. de la plongée sous-marine دير الغوص. نشوفوا الأسئلة ونجاوبوا عليهم. associe les mots ci-dessous à leur définition. ربط هاد الكلمات هادو بالتعريف ديالهم. هاد الكلمات اللي عندنا هنا بالتعريف ديالهم. لا بلونجي سومارين الغوص. روندوني الخرجات. لو باسبور هو جواز السفر. اون ريزيرف ناتوريل هي محمية طبيعية هادو كيكونوا فيها الحيوانات النادرة وداكشي. لي فاكونس العطلة. لايغوبور المطار. هنا كاين تعاريف بحال اللي كاينه في الديكسيونير وهنا عرفتوها بهاد الكلمات هادو اللي ذكروا لنا. من كنقول لك بيريود بوندون لاكيل اون ني اون كونجي الوقت اللي كنكونوا فيه كونجي ما كنكونوش خدامين هما لي فاكونس هي العطله. lieu où atterrissent les avions البلاصه فين كيحطوا الطياره فين كيهبطوا الطياره هو لايغوبور المطار. هاد الكلمات هادو بطبيعه الحال كل وحده عرفتها بلاصه. activité nécessitant d'aller sous l'eau et de nager. شنو هي الحاجه اللي كنديروها تحت الماء وكنسبحوا كنديروها تحت الماء؟ سي لا بلونجي sous-marine هو الغوص. se promener à pied ou à cheval ou à chameau bien sûr. تسال على رجلك ولا على العود ولا على الجمل. c'est une randonnée. document obligatoire pour quitter le territoire. الوثيقه اللي اساسيه ومهمه وضروريه باش انك تخرج خارج البلاد ديالك هو لو باسبور. lieu مكان où vivent des animaux rares et protégés اللي كيعيشوا فيه حيوانات اللي نادره ولا محميه لانها قريبه انها تنقرض داكشي علاش كنحميوها وكنربيوها باش تستمر. c'est une réserve naturelle هي محميه طبيعيه. tu veux voyager que dois-tu faire باغي تسافر شنو خاصك دير؟ voici des groupes de mots relatifs ها هما مجموعه ديال الكلمات اللي مرتبطه او تيم بالتيمه ولا بالموضوع ديال العطل دي vacances et des voyages وديال السفر. tu peux t'en servir pour écrire ممكن تستعملهم باش تكتب un petit paragraphe باش تكتب شي فقره صغيره et répondre à la question باش تجاوب على السؤال. faire sa valise توجد فاليزتك. réserver un hôtel تحجز في واحد الفندق. réserver un billet de voyage تحجز واحد التذكرة ديال السفر. s'assurer تأكد que tous les documents de voyage sont bien classés بأن الوثائق ديال السفر أنها واجدة ومرتبة. مثلا باسبور راك تخرج خارج البلاد. لا كارت ناسيونال راك باغي تسافر غير هنايا. لي فاكونس العطل. لو باسبور جواز السفر. prendre une trousse de secours دير معك واحد المحفظة احتياطية. s'assurer d'avoir l'argent nécessaire تأكد بأنك غادي معك الفلوس الضرورية الكافية pour le voyage بالنسبة للسفر اللي يحتاجها في السفر. هذا هو اللي غنصاوبو به هذا النص هذا. avant de voyager je fais ma valise, je choisis le moyen de transport et je réserve mon billet de voyage. je contrôle mes documents de voyage et je n'oublie pas ma trousse de secours. je n'oublie pas non plus l'argent nécessaire pour le voyage. الكلمات كامل شرحناهم دابا في هذا النص غير انك ربطتي بيناتهم ورتبتيهم. quels sont les papiers que tu dois emporter obligatoirement lorsque tu pars en voyage؟ شنو هما الوثائق اللي ضروري تحتاجهم من كتسافر؟
Les papiers obligatoires lors d'un voyage sont la carte d'identité nationale, il y a la carte nationale ou le passeport. Passeport هذا لك تيبغي تخرج خارج البلاد. Complète les phrases avec une plongée sous-marine, des randonnées, l'aéroport. هاد ثلاثة الكلمات غتختارهم في هاد ثلاثة البلايص. فهمت؟ عندك ثلاثة الجمل، اختار دوك الكلمات في المكان المناسب. سليم ناقص كومبينيزون. كومبينيزون هو داك كنقولو داك الكومبينيزون اللي كيديرو السدور ولا ميكانيك ولا هاديك كومبينيزون كنسميوها هي هذيك اللبسه ديال الغطاس، ديك اللبسه الكحله اللي فيها البالمات لتحت. سون ماسك اي سي بالم، وكيدير داك الماسك ديالو اللي فيه داك الشيء اللي كيتنفس منه، ودوك البالمات هما دوك اللي كيديرهم في رجليهم بحال باش يسهلوا عليه الهواء. il va faire شنو غيدير؟ واش غيدير خرجه ولا غيدير المطار ولا غيدير الغوص؟ اذا بطبيعه الحال غيدير بلونجي سو مارين، غيدير الغوص البحري. لينا اي لينا في واحد البلاصه، elle présente son passeport à l'agent de police. اذا فيها تكون كتعطيه داك الشرطي كتعطيه الباسبور ديالها، تكون في لايروبور يعني في المطار. مراد اي اشيفال، مراد راكب على الحصان. il va faire شنو غيدير؟ des randonnées dans la forêt، غيدير سيارة في الغابة. écrit de phrases qui sont en rapport avec le thème du voyage. كتب لنا جوج جمل اللي عندهم علاقة بالسفر. écrit de phrases en rapport au thème du voyage، ديرهم من الاختيار ديالك بطبيعة الحال. انتهى.